السلام عليكم أصدقائي الحلوين، يا ريت ما تنسوا الاشتراك في القناة. موضوع الحلقة اليوم عن أفضل طريقة للتخلص من البلغم. طبعا البلغم هو خليط من اللعاب والمخاط. بينتج بسبب التهابات مثلا بالشعب الهوائية، مثلا كمان التهابات الرئة، عدوى، الرشح، مثلا انفلونزا وغيرها، أو التدخين حتى، أو إذا كان عندنا مثلا الربو أو مشاكل بالرئتين. طبعا هذا البلغم له عدة ألوان أحيانا، فكل لون بيدلنا على شيء معين، على مرض معين للتشخيص، يعني مفيد للتشخيص. طبعا طريقة التشخيص بياخذوا منه عينة وبيفحصوها، بيشوفوا شو نوع الجرثومة. طبعا البلغم بيسبب لنا سعال، بيضايقنا كتير، بيأثر على تنفسنا. طبعا من الطرق المنزلية للوقاية هي مثل الشرب سوائل دافئة، ترطيب جو الغرفة، النوم، رفع الرأس خلال النوم، كمان التقليل من أخذ مضادات الاحتقان، لأنه هيك ما بتخلينا نسعل منيح. كمان شرب الأعشاب الدافئة مثل الزهورات وغيرها، أو الزعتر البري، لتقلل من هذا البلغم. هلا أنا هعطيك علاج مكمل واحد، هو حمض أميني اللي هو N أسيتيل سيستين NAC. هذا أفضل علاج أو أفضل مكمل بخلصك من البلغم خلال مدة قياسية، خلال يوم واحد. يعني إذا أخذت حبة منه هتحس بتحسن كبير بنفسك. هو مفيد لأمراض الرئة، أمراض الرشح، السعال، مفيد للربو، مفيد كمان للي عندهم انسداد رئوي مزمن، مثل COPD. كمان المدخنين احيانا بيخلصهم من القشع. هو في الماده اللي بتخليه هذا البلغم، تخليه يكون بتحله للبلغم، ما بيقعد صلب او ما بيقعد كثيف. بيحل البلغم. طبعا بتتخلص من البلغم، ما بيقعد في بلغم بصدرك، بيصير تنفسك احسن، بيحسن الاكسجين الدم عندك. كمان هو مفيد، مضاد أكسدة، بيخفف الالتهابات. كمان بيحسن من أداء الكبد، الكلى، مو مثل ما قلت لك الرئتين. له فوائد لخلايا الدماغ، كمان بيفيدنا بخلايا الدماغ. كمان أبحاث بتدل إنه بيحسن من خصوبة الرجل والمرأة. برجع بقول شو هو N أسيتيل سيستين NAC. بيلزمك منه 1000 ملي جرام يوميا، حبة واحدة تاخذها مع الطعام، فيك تاخذ حبتين كمان ما في أي مشكلة. هذا بسموه اللايف سيفر، يعني منقذ الحياة. بيحسن لك الجهاز التنفسي، وبيحسن وبيدوب البلغم والقشع، بيدوبها، ما بيقعد عندك لا بلغم ولا قشع. بيحسن لك وبيقلل السعال. وشكرا لمتابعتكم، والسلام عليكم.